السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا الضمائر الملكية لي برونون بوسيسيف. ننطلقوا من هذا المثال: أكيي سو ليفغ، لمن هذا الكتاب. يعني هنايا سو ليفغ مفرد مذكر ماسكولين اي فلو سينغوليي ماسكولين سينغوليي. دابا غادي نقوم بنسب الكتاب إلى جميع الضمائر، يعني الضمائر اللي عندنا جو تو إل إل نو فو إل و إل. بالنسبة لجو، بالنسبة ليا أنا، سي مون ليفغ، يعني لتفادي التكرار غادي نقول سي لو ميان، إنه لي. كذلك سي لو تيان، إنه لك. سي لو سيان، إنه له أو إنه لها. سي لو نوتر، إنه لنا. سي لو فوتر، إنه لكم أو لكن أو لكما. كذلك سي لو لور، سي لو لور، إنه لهم، إنه لهن أو إنه لهما. يعني هنايا قمت بنسب الكتاب لجميع الضمائر: جو تو إل و إل نو فو إل و إل. هاد لي برونون اللي شفنا دابا، هاد الضمائر تنسميوهم لي برونون بوسيسيف، الضمائر الملكية: le mien, le tien, le sien, le nôtre, le vôtre, le leur. Ce sont des pronoms possessifs. كذلك هاد لي برونون اللي شفنا دابا غي بالنسبة للمذكر. يعني هنايا ليفغ، سو ليفغ عندنا مذكر، لذلك غنستعمل معهم لي برونون اللي في المذكر. بالنسبة للجمع، يعني غي المذكر، تنتكلم على المذكر، عندي هنايا ليفغ، ليفغ في الجمع، مذكر جمع. أكي سون سي ليفغ، لمن هذه الكتب. يعني هنا كذلك نفس الطريقة غادي نسبو هذه الكتب لجميع الضمائر: جو تو إل إل نو فو إل و إل. إنها لي، لي ميان، إنها لك، لي تيان، إنها له أو لها، لي سيان، لي نوتر، إنها لنا، لي فوتر، إنها لكم، لكن أو لكما، لي لور، إنها لهم، لهن أو لهما. يعني هادو ce sont des pronoms possessifs، ضمائر ملكية بالنسبة لماسكولين بلوريال، يعني المذكر الجمع. يعني هنايا زدت غي اس. بالنسبة للمؤنث pour le féminin singulier، يعني مفرد مؤنث، غادي نقوم بنفس الطريقة. يعني سوف أنسب جميع الضمائر للمنزل. بالنسبة لي أنا pour le jeu c'est le mien، إنها لي. c'est la mienne، إنها لي. c'est la tienne، إنها لك. c'est la sienne، إنها له أو لها. c'est la nôtre، لنا. c'est la vôtre، لكم أو لكن أو لكما. c'est la leur، إنها لهم، لهن أو لهما. يعني هنا عندي هاد الضمائر في لو féminin singulier، يعني مفرد مؤنث، يعني féminin singulier. maison، عندي maison مؤنثة féminin. ندوزو دابا لجمع المؤنث pour le féminin pluriel. بالنسبة لجمع المؤنث ce sont les miennes، إنها لي. ce sont les tiennes، les siennes، les nôtres، les vôtres et les leurs. يعني هنايا هاد الضمائر pour le féminin pluriel بالنسبة لجمع المؤنث. ناخذ واحد الملاحظة: سي نوتر ليفغ، إنه كتابنا. سو ليفغ اي لو نوتر، هذا الكتاب لنا. يعني شنو الفرق ما بين هاد نوتر و نوتر الأخرى؟ يعني بالنسبة نوتر الأولى يكون تابعها اسم، يعني هنا تابعها ليفغ، يعني ضروري تتبعها اسم ان نو. بالنسبة لنوتر اللي عندها او اكسون تيكون ديما وراها دو، تكون وراها ديما ان ديتيرمينون، سوا لو ولا لا ولا كذلك لي. يعني الفرق بيناتهم قلنا بأن الأولى سي نوتر ليفغ، يعني هنايا سي ان ادجيكتيف بوسيسيف،
يعني هذا الدرس ديجا شفناه، غادي نخلي لكم الرابط أسفل الفيديو إن شاء الله. بالنسبة اللي فيها سو ليفغ اي لو نوتر هو اللي تكلمنا عليه، هو الدرس ديال اليوم. يعني سي ان برونون بوسيسيف، يعني ضروري نوتر اللي عندها او اكسون تكون تبعها لو، يعني ضروري سواء تبعها لو ولا لا ولا لي. بالنسبة لنوتر اكزومبل سي فوتر ليفغ سو ليفغ اي لو فوتر، يعني كذلك نفس الطريقة. هنايا عندنا لو فوتر، عندنا او سيركونفلكس يعني تابعها لو، ديما تتبعها لو انديتيرمينون، سوا لو ولا لا ولا لي. كذلك بالنسبة الأولى فوتر تتبعها ان نو، وحدة تتبعها ان نو، ووحدة تكون وراها لو ديتيرمينون. ناخذ واحد مثال آخر، يعني هنايا cette voiture est la nôtre، cette maison est la nôtre et la vôtre. يعني هنا مثال في المؤنث pour le féminin. ces crayons sont les nôtres. كذلك مثال في الجمع، يعني ما كما قلت لكم، يعني إلا بغينا نفرقوا بيناتهم وحدة تتبعها اسم وحدة تكون وراها ان ديتيرمينون، يعني لو ولا لا ولا لي. هذا هو الفرق بيناتهم. نمر دابا الخلاصة بالنسبة لي برونون بوسيسيف، ضمائر الملكية. بالنسبة لو ماسكولين المفرد المذكر، ماسكولين سينغوليي مفرد مذكر. إلا بغيت نسب شي حاجة ليا أنا، بالنسبة لو جو نقول لو ميان، بالنسبة تو لو تيان، بالنسبة لإل و إل لو سيان. كذلك نو le nôtre, vous le vôtre, il, nous, elle avec S, le leur. يعني هنا تنتكلم على masculin singulier، يعني شي حاجة في المفرد مذكر بغيت نسبها ليا، غادي نستعمل هاد الضمائر اللي قلت لكم دابا. بالنسبة للجمع المذكر pour le masculin pluriel. بالنسبة لي أنا نسب شي حاجة لي أنا، لي ميان تو ليك نتا لي تيان، كذلك إل و إل لي سيان، لي نوتر لي فوتر إي لي لور. يعني دابا ندوزو للمؤنث بوغ لو فيمينان سينغوليي مفرد المؤنث. يعني إلا بغيت نسب شي حاجة في المؤنث نسبها لي أنا، لا ميان، ليك نتا لا تيان، هو ولا هي لا سيان، لا نوتر لا فوتر اي لا لور بالنسبة لهم هما، لهم أو لهن. بالنسبة دابا ندوزو الجمع، بالنسبة فيمينان بلوريال جمع المؤنث لي ميان جو، لي تيان بالنسبة لك نتا، لي سيان كذلك، لي نوتر لي فوتر اي لي لور. خليت لكم واحد التمرين هنايا للمزيد من الفهم. كذلك لا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد إن شاء الله.